ناميبيا على الساحل الجنوبي الغربي لأفريقيا يعني أنها ستكون آخر منطقة ستهطل عليها أمطار الرياح الموسمية والتي تهب من المحيط الهندي شرقا. تبدأ الرمال أحيانا من الساحل نفسه وتمتد إلى الداخل، وأدت الرياح الجنوبية الغربية إلى تراكم الكثبان. يشكل الكثبان عائقا أمام حركة الحيوانات، لكنه عائق يمكن التغلب عليه. ظبي القوقز من بين الحيوانات التي صبرت على قلة الماء وظل يتنقل بين الكثبان. يمشي النعام أيضا متبخترا وسط الرمال. حينما أتى ديز وجين وجدا زوارا غير متوقعين، ومن بينها فيلة ناميبيا الصحراوية الضخمة. وجدا أن الحرارة وقلة الأمطار ليستا السمتين الطاغيتين على المناخ، فالعامل الرئيس الذي يشكل الكثبان الرملية وحياة الحيوانات هو الريح. حينما أقمنا مخيمنا وسط الكثبان الرملية كان علينا أن نجد طرقا تحمينا من الريح. أصبحت أكياس القمامة البلاستيكية ضرورية للحفاظ على الكاميرات ومسجلات الصوت، بحيث كان في وسعنا التحكم بها من فوق الكيس البلاستيكي الذي كان يدرأ معظم الرمل. تعيش معظم حيوانات الصحراء تحت الأرض هربا من الريح والحرارة وحتى من البرودة ليلا، لذا سارع سيوري إلى الحفر، وهو حيوان أليف لدينا، ليجد لنفسه ملجأ. تحول الرياح الرمل إلى مشاهد طبيعية متقلبة تتغير من دقيقة إلى أخرى وكأنها أمواج بحر بطيء الحركة. تعيش كل حيوانات الكثبان الصغيرة كالحشرات والعناكب والعظاءات في السفح المتجه نحو الأسفل الذي يسمى الجانب المنزلق. يخفق بعض الحيوانات في الاستمرار، لربما دفنت جمجمة المهات الأفريقية هذه وتعرت أكثر من مرة. الريح مصدر غذاء لحيوانات الصحراء، فبعد هطل الأمطار تهيم بقايا النباتات والحبوب عبر المنطقة الرملية وتتراكم حيثما تواجه عقبة، وتجد الخنافس والعظاءات الركام أشبه بالأعشاب وسط الصحراء. تنمو جذور بعض الحبوب بعد عاصفة ماطرة وتتجمع حبوب أخرى حولها. هناك نبتة واحدة في الكثبان لا تشتتها الريح وتجمع كميات الحبوب حول أغصانها، إنها تدعى نارا، وهي مفتاح البقاء لبعض حيوانات الكثبان. تعرف فيلة الصحراء الضخمة أهمية شجيرة النارا التي تثمر في أواخر الصيف فاكهة مغذية تروي الظمأ. تقطع الفيلة أميالا عديدة عبر الرمال حتى تجد الشجيرات المثمرة هذه. بعد أن تتناول الفيلة طعامها تسقط حبوب النار من خلال روثها، بحيث يتبرعم جزء منها ضاربا جذوره عميقا داخل الرمال. من هذه الحبوب الصغيرة جدا تنبت كتل من الشجيرات وتكون واحة لكائنات بحر الرمال الجوالة.
تعتبر فاكهة النارة حيوية للعديد من المارة، كما أنها تؤمن مأوى لحيوانات أخرى. تتجمع عصافير الدور بين الشجيرات للاختلاط وبناء أعشاشها بين الأشواك. اكتشف طائر الزرزور الشجيرة التي يعتبرها مكانا للراحة وسط هذه الكثبان، وعاد الفيل ليقطف ثمار الشجرة التي زرعها بنفسه بطريقة غير مباشرة. نارة من أقارب الخيار، وفاكهتها عبارة عن حبة بطيخية ذات أشواك كثيرة الحبوب وسط قشرة عصارية. إنها وجبة خفيفة منعشة للفيلة. أما الحيوانات الأخرى فتعتبر وجبة الفيل الخفيفة وجبة للعائلة بأسرها. تلتهم الفئران المخططة الحبوب والقشرة وتمضغها مستفيدة من محتواها من البروتين والزيت. إنها لا تساعد في تكاثر النبتة، مع أن الفئران تستفيد منها بطرق أخرى. إنها تأكل الأسلاك قبل أن تتخشب وتصبح شائكة يصعب قضمها. وعندما تعتلي الفئران الأغصان العلوية تكون عرضة للجوارح، لذا فهي تهبط فورا إلى الأرض في حال الخطر وتحتمي تحت الأشواك. عندما تأكل فئران النباتية ثمرة نارة أكبر من حجم الفئران مجتمعة، فإن ما يتبقى يفتح الباب أمام خنافس الصحراء التي تأكل اللب الرطب بعيدا عن شر الفئران. هناك مفترس آخر نشيط. لا توجد أماكن كثيرة لبناء بيت عنكبوت في الصحراء، وبالتالي فإن شجيرة نارة تصلح لبيت آمن. الحشرات الطائرة قليلة هنا في معظم السنة، لكن العنكبوت موفقة اليوم، فها هي قد أمسكت فراشة. تمتد سيقانها نحو 8 سنتيمترات. إنها أكبر من أن تأكلها معظم الطيور التي ترتاد شجيرة النارة. تلف وجبتها وتحفظها ثم تعود إلى تسلق أعلى البيت بانتظار وافد جديد. ابن آوى حيوان آخر يساعد في نشر حبوب النارة. إنه يفتح الثمرة ويبتلع محتوياتها، وبالتالي تمر الحبوب بجسده من دون أن تتضرر. لا تأكل الغربان المرقطة حبوب النارة، لكن غالبا ما تجدها حول الشجيرات. إنها ببساطة فضولية وتتجمع عند مكان حدوث أي نشاط لتشاهد ما يحدث. ابن آوى الصحراوي فضولي جدا أيضا. إنه مضطر أن يكون كذلك كي يجد ما يسد به رمقه. إنها حيوانات تبحث باستمرار عن أي شيء. أما الغربان السوداء فتأكل حبوب النارة وتطرقها على الرمل لتفتح القشرة، وبعد أن تبني أعشاشها في الصيف تغذي فراخها أحيانا بلب الحبوب لتكمل وجبتها الأساسية من الحشرات.
النعام معروف بابتلاعه أي شيء يصل منقاره إليه، بما في ذلك المواد غير العضوية كالحصى. وحينما تعثر نعامة على ثمرة نارة نجد منقارها وقد ولج القشرة الشوكية لتتغذى بالحبوب واللب الداخلي. يطحن الحصى الموجود بقانصتها الحبوب، وبالتالي لا يحتوي روثها على حبوب تنمو مجددا. وبعدما تأكل النعامة محتوى الثمر تعود لتلتهم القشرة الخارجية الفارغة. تصل الضباع البنية إلى الكثبان وتعثر على الشجيرات. لم يكن نصب المخيم بالصحراء سهلا، مع أن الزوجين بارتلت أحاطا نفسيهما بوسائل الراحة. هما بعيدان عن البشر، إلا أنهما لم يكونا وحيدين قط، فحينما كانت طائرتاهما الخفيفتان تهبطان على المدرج كانا يعودان إلى مجموعة من كائنات الصحراء كان مخيمهما مركزا لها. استمتعنا كثيرا بزيارة ابنتنا جولي وابنها تارل إلى الصحراء، وبسبب العواصف الرملية فقد كان التخييم وسط الكثبان الرملية مستحيلا، وكنا بحاجة إلى قضاء بضعة أشهر هنا لنصور. وبعد أن جربنا مواقع عديدة أقمنا مخيمنا وسط سهل هوانيب الذي كان مجرى النهر يخترقه وصولا إلى بحر الرمال، حيث وفرت عدة أشجار حماية لمخيمنا وطائراتنا من الريح. كما واستمتعنا أيضا بمجاورة كائنات أخرى معظمها لم يعتد الإنسان، لذا لم تخف. وقد شاركتنا جولي وتارل في هذه التجربة في إحدى زياراتهما لنا. كانت بعض الطيور تزورنا من حين إلى آخر، لكن معظمها كالدراج مثلا كانت مقيمة، بل يبدو أننا أقمنا مخيمنا وسط منطقة أسرة من طيور الدراج. كان الذكر ودودا جدا، وغالبا ما كان يحط علينا، ولا شك في أن وجوده على كتفك وأشواك قدمه على بعد بوصة من عينك تجربة لا تنسى فعلا. في هذا الجزء القصي من الصحراء لا توجد ذكريات مؤلمة عند الطيور عن الإنسان ككائن خطر، إذ لم يقنصها هنا، وحتى الدراج المستهدف من الإنسان دوما لم يشعر بالخوف منا، وبدا أنه يرحب بنا في منطقته. وكم أحببنا صداقة هذه الطيور، وقد استمتع تارل بقربها. كان نداء الطيور مؤنسنا في الصحراء فعلا. طائر البكمكري مثلا يشدو كثنائي، بحيث تشدو الأنثى بجزء من اللحن ثم يعود الذكر فيكمله. احتاج الطائر إلى عدة أشهر قبل أن يعتادنا ولا يخاف. ألوان الطائر صافية وجميلة، ولا شك في أن الجميع يحبون رؤية هذا الطائر الجميل الذي أصبح شدوه جزءا من حياتنا هنا. كان هذا الوروار زائرا جميلا آخر. الرطوبة مطلوبة ولها إتاوتها بالصحراء، حتى إن هذا النحل الأفريقي جعل إقامتنا في هذا المخيم صعبة أحيانا بعد أن عد مخيمنا بيته الثاني. يبدو أن السيوري والغراب أحبا لعبة المطاردة في المخيم. كان أحدهما يطارد الآخر باتجاه قدر الطعام الثقيلة، ويقومان بالتهام ما تبقى من طعام.
يشدو طائر الدغناش هذا 20 دقيقة متتالية أحيانا. لقد أعجب تارل بالوضع، خصوصا أنه كان يقترب منه دون أن يخيف الطائر أو يقطع أغنيته. كانا على موعد ذات ليلة مع ساكن شجاع آخر من سكان الصحراء. بدأت القصة ذات مساء حينما تركا مخيمهما قاصدين الكثبان البعيدة. جهزا الكاميرا لتصوير الغيم المقبل من البحر، جالبا معه الرطوبة الضرورية لحياة النبات والحيوان من أجل الاستمرار. انطلقا تلك الليلة وهما يحملان المصابيح لاكتشاف الرمال في هذه البقعة النائية. عثرا على سام أبرص راحي، وهو حيوان لا يخرج من جحره إلا بعد غروب الشمس، بعدما يقبع طوال النهار داخل جحر بعيدا عن الريح والشمس. وعلى ضوء المصابيح ضاقت فتحتا عينيه، وراح يراقب الزوجين من خلالهما. كانت أقدامه غشائية الشكل جراء الحفر بالرمل الناعم. وهناك تحت شجيرة النارة قبعت أنثى عضل في جحر يحتوي على صغارها. اضطرت الأم إلى ركل الصغار وهي تحاول مغادرة الجحر، فيما رفض الصغار التخلي عن مصدر الغذاء الوحيد. كان على الأم أن تتغذى لتحافظ على معدل الحليب. زارنا 7 من الجوار. كانت ليلة لا تنسى، وعندما انبلج الفجر كان لدى رمال الصحراء قصة تحكيها. كنا ننام أحيانا بجوار الشاحنة مستمتعين بنجوم الصحراء. وفي تلك الليلة بعد أن سمعنا أسدا يزأر من بعد، عدنا إلى النوم ظنا منا أنه قد ابتعد. ولكننا قبيل هزيع الليل الأخير استيقظنا فجأة على صوت قريب منا، فنهضنا بسرعة وصرخنا عندما رأينا الأسد أمامنا. إن لقطة اتخذت من على تلة رملية مجاورة التقطت في صباح اليوم التالي تحكي القصة كاملة. فقد جاء الأسد يزور مخيمنا، ووقف أمام كيس نومنا وسارع إلى القفز عندما صرخنا. عندئذ تابع سيره مبتعدا عن ضوء مصابيحنا. انطلقا في أعقاب السبع، إذ إنه الوحيد الذي شاهده وسط الكثبان، لكن حينما وجداه بدا وكأنه يلاحقهما. نظرا إلى وجود كل أجهزة التصوير معنا في الشاحنة، كان من السهل علينا أن نتتبع آثار السبع في الرمال. وجدناه مع طلوع الشمس، وكان مشهدا جميلا. وبدلا من أن يسارع بالابتعاد، يبدو أن وجودنا في ضوء النهار أثار اهتمامه. كانت اللقطة رائعة وجميلة، بخاصة وسط بيئة كهذه. أخيرا بعدما رمقهما السبع بنظرات الشك التي بدت جائعة، ابتعد لتلفه الكثبان.
لن تخذل الطرائد السبع وسط بحر الرمال. هناك ظبي القوقز وسط شجيرة النارة وهو يقدم الأسلاك الطرية الأعواد. إناث الظبي تحتاج إلى شرب الماء بانتظام عندما تكون مرضعة فقط. يضرب الذكر الشجيرات بقرونه في استعراض للقوة أمام منافسيه. يلتهم القوقز كل ما يؤكل. يجب اغتنام كل فرصة للأكل في الصحراء، مع أنها قد لا تبدو شهية أحيانا. نشاهد في الجوار مهاة تضرب شجيرة النار بقرنيها. يجب على هذا الغزال الجميل أن يخوض معاركه بكل حذر وفق شعائر محددة كي لا يتأذى. تحل الوقفات والإيماءات محل الهجمات، وبذلك يحافظ على أولويات السيادة لدى الظباء دون إراقة دماء أو هدر كرامة. لم يسبق لأحد أن صور مثل هذه الأفلام للحياة في الصحراء، لذا لم يكن مفاجئا أن يطرح دايز وجين أسئلة لا يعرف أحد الإجابة عليها، وهذا النمل أحدها. لماذا يتسلق النمل واحدة تلو الأخرى أعلى نقطة في جسم أفعى نافحة ويقف هناك لوهلة ثم يبتعد؟ قام النمل بذلك مرارا وتكرارا. ماذا يكسب النمل من هذا العمل؟ لغز محير. تشكل الأفعى النافحة ضررا بالغا على العديد من حيوانات الصحراء، فهي مفترسة ضارية، وعلى أم جراء العضل أن تحترس منها دوما خوفا على صغارها. تدل الآثار حول جحر العضل هذا أنها كانت مشغولة في أثناء الليل. جراؤها تكبر بسرعة، وها هو الفراء يكسوها. إنها تحضر جحرا آخر لهم، وقد تحتاج إلى نقلهم بسرعة. الأفعى ليست بحاجة إلى بصر حاد، فهي تترصد الطريد باستشعار درجة حرارتها بواسطة النتوء الموجود تحت عينها. صدق حدس العضل، وفي الوقت المناسب قامت بنقل جرائها إلى الجحر الجديد. يكف بعض الحيوانات عن تغذية صغاره حتى في هذه الحالة الطارئة. لا يستطيع العضل أن يقفز، وتعود الأم مسرعة لتطمئن أن الجحر خال، ولتبدأ بالمرحلة التالية من دفاعها ضد الأفعى. عليها أن تسد النفق الذي يصل النفق القديم بالجديد قبل أن تصله الأفعى. تستطيع الصغار متابعة الرضاعة الآن، والأفعى تحاول العثور على فريسة في مكان آخر. عملية الافتراس تلعب دورا رئيسا في حياة الحيوانات الصغيرة في الطبيعة، ولعل ندرة المياه هنا في الكثبان الرملية هي العامل المحدد لمجال تحرك هذه المفترسات الجوالة. فعلى العكس من أبناء عمومتها المرقطة التي تعيش في المناطق الداخلية،
تظل الضباع البنية حية وسط الكثبان من خلال تناولها ما تجده من طعام قرب الساحل القريب. النمل ناجح جدا في الكثبان وعلى نطاق أصغر، حيث يحفر هذا النوع بيته تحت الأرض في قيعان الأنهر الجافة التي تحوي الطمي المتصلب وتحمل التربة إلى الخارج. إنها تنطلق لتتغذى على شكل مجموعات وتتبع قائدا يترك رائحة على الأرض بإفرازه مادة من طرف بطنه، ويبقى النمل الآخر على مقربة يتتبع الرائحة. قد تكون مسافة الرحلة نصف كيلومتر، لكن النمل يبقى معا طوال سفره. هدفه الوصول إلى شجيرات النار في الجوار، حيث يجب عليه العناية هناك بمحيطه. حالما يصل النمل إلى شجيرات نارة، تصبح كل نملة مسؤولة عن نفسها وتبدأ بتسلق الأغصان العالية. يرقانة فراشة النارة هي الكائن الوحيد الذي شاهده الزوجان بارتلت يتغذى بشجيرة نارة، وعادة ما تكون أعداده كبيرة ويتركها النمل تأكل وسط الأغصان الطرية. يتجه النمل إلى مجموعة من حشرات الذر، وهي حشرات تمتص رحيق النبات وتفرز قطرات حلوة المذاق في اللحظة التي يلمسها النمل بهوائياته. ويبدو أن القطرات دبقة بعض الشيء، حيث يحتاج النمل إلى وقت طويل لينظف نفسه. يعود النمل إلى بيته ليتابع تنظيف حجراته الذي يستمر على مدار السنة. يحرس النمل الكبير الرأس المدخل، فيما تتابع العاملات عملها بنشاط. هناك عدو واحد لا يستطيع حارس أن يسيطر عليه، إنه الرمل الذي تذروه الريح دوما. أغلقت الرمال بيت النمل بعد أن حاولت النملات جاهدة إبقاءه مفتوحا. حاولت جين الحفاظ على بيت النمل، لكن حتى لو استخدمت جرافة حديثة لما استطعت وقف حركة بحر الرمال، لكن مساعدتها سمحت للنمل على الأقل بحفر بيت جديد على مسافة من هنا. يطيب لي أن أعتقد أن عمل جين ساعد النمل فعلا. تنتصب شجيرات النخيل التي يصل طولها إلى 10 أمتار وسط إحدى أضخم الأمواج الرملية وليس حولها. ما زالت الشجيرات تزهر وستحمل ثمارا، لكن الرمال ستغمرها كليا. زرع النخيل في أواخر القرن السابع عشر، لكن الرمال الزاحفة طردت زارعيه منذ زمن بعيد. الصحراء هي للكائنات المختصة بها، ومن بين أكثر الحيوانات تخصصا عضاءة الرمال الضخمة هذه. توجد هذه العضاءة في شمال ناميبيا فقط، ويحميها جلدها المدرع من العوامل الجوية. نرى هنا جلدها الناعم اللامع الذي يسمح لها بالغوص وسط الرمال، فتسبح فيه مستعينة بأنفها الذي يشبه المعول. التقطت هذه المشاهد بالحركة البطيئة، أما بالسرعة العادية فلا ترى إلا بصعوبة.
تعد هذه العضاءة نباتية، وهذا غير شائع بين العضاءات التي تأكل ثمار النارة، إضافة إلى الأغصان الغضة. تهضم الحبوب تماما، كما أنها لا تلعب أي دور في إعادة توزيع النبتة واستمراريتها كالفئران المخططة والنعام. تدافع الذكور عن منطقة نفوذها بقوة، وتتقاتل وتستعرض بحركات خاطفة على أرض الصحراء. لعل الخنفساء ثنائية الألوان هذه تنتمي إلى الملفات الغامضة داخل الصحراء أيضا، ويبدو أن العضاءات تكن لها احتراما كبيرا. تمتص الخنفساء العصارة من ثمار النار الرطبة، ولا تبدي أي اهتمام بالعضاءات عند اقترابها منها، وكأنها تعرف أن الأخيرة نباتية. عندما تتعرض عضاءة لهجوم من عضاءة أخرى تحاول أن تقفز فوق الخنفساء، وكأنها تحاول ألا تؤذيها. حينما تبتعد الخنفساء تبدو كأنها تزور كل واحدة تباعا. هل تتبع رائحة الطعام التي تناولتها العضاءات؟ لا أحد يعرف بالتأكيد. قبل حلول المساء تستعد الحيوانات لاستقبال الليل تحت الرمل. تغوص أفعى نافحة تحت الرمل تاركة عينيها فقط ظاهرتين. تختفي عضاءة بجوارها تماما حيث قضت الليلة في أمان. يقوم أحد أخطر حيوانات الصحراء بالتخفي، إنه العنكبوت السرطاني ذو الأعين الست، يبلغ عرضه 5 سنتيمترات. تستخدم أرجلها الأمامية لذر الرمال عليها، وحتى تختفي تماما وتقبع في انتظار فريستها. صورنا هذا المشهد بسرعة كبيرة لنستطيع إبطاءه 6 مرات ونصف. سمومها هي الأشد فتكا بين أفراد عائلتها. لدغتها تؤدي إلى تلف شديد في الأنسجة، وقد سجلت حالة وفاة واحدة عند البشر. حجم عناكب السيدة البيضاء ضعف حجمها، ولديها 8 أعين ومخالب هائلة تمسك بها ضحيتها. وعلى الرغم من مظهرها المخيف فهذه العناكب ليست سامة. هذا النوع لديه القدرة على التكيف في البيئة المتغيرة التي يعيش فيها، فحينما يهددها مفترس تحول نفسها إلى عجلة وتتدحرج إلى بر الأمان. طريق هربها محددة بآثار واضحة، إنها آثار العنكبوت، وإن كان الخطر قد زال بوصولها إلى أرض منبسطة فإنها تعود لتسير على الرمال مجددا. خلبت فصيلة عناكب السيدة البيضاء عقولنا، فحاولنا أن نعرف عنها أكثر من العلماء أولا، ومن مراقبتنا إياها ثانيا. صورنا عناكب في مناطق أخرى في العالم، لكننا لم نعرف إلا بعد قدومنا إلى ناميبيا أن هذه الحيوانات تحفر أنفاقها داخل الرمل السائب. الحفر داخل الرمل الرخو مهمة صعبة، فكلما أبعدت العنكبوت الرمل عاد ودخل ثانية إلى الحفرة.
تغلبت عناكب السيدة البيضاء على ذلك من خلال حياكة غطاء مؤقت للحماية، وهو عبارة عن خيوط حريرية تضعها على جدر الحفرة لتثبيتها. عند اكتمال الجحر تكون الحفرة قد امتدت 20 سنتيمترا تحت الأرض، أما المدخل فيكون مخفيا لا تلحظه الأعين. إنها تحفة هندسية رائعة. الرطوبة مهمة في حياة الصحراء، قد تمر 3 أسابيع أو 4 أحيانا من دون ضباب أو ندى. هذا النمل مجتمع في ليلة باردة ليرتشف تكثف الرطوبة على أجساد بعضه، وقد لا تسنح له فرصة أخرى طوال شهر كامل. بعد ليلة باردة يبدو الفجر حالكا، لكن الوقت حان لاستيقاظ حيوانات الكثبان. ساعدت الحيوانات المجاورة لمخيم ديز وجين في إظهار الأساليب المتاحة لاستغلال تكثف الماء القادر على إبقائها على قيد الحياة. تحول قطرات الندى الصغيرة بيت العنكبوت الذي لا تراه العين عادة إلى جسم هو آية في الجمال. يتغلغل الضباب القادم من البحر أحيانا داخل الكثبان الرملية، ويصل حتى 100 كيلومتر في جوف البلاد. ويسرع الدراج ليشرب ما أمكنه قبل أن تشرق الشمس وتبخر السائل الثمين. لا تستفيد شجيرة نار كثيرا من هذا المصدر المائي، فهي تنمو في المناطق التي تتصل فيها جذورها بمصدر رطوبة دائم، وغالبا ما يكون ذلك بعيدا عن الكثبان وعلى طول مجاري الأنهار الجافة. لكن من دون رطوبة الضباب فإن الكثير من الكائنات الصغيرة ستنقرض. كنا نمزح ونقول إن صوت الدراج كان أشبه بالساعة المنبهة في المخيم، وكنا نسمعه أحيانا قبل الفجر بوقت طويل، وغالبا ما كان يقلق سباتنا وتخيلاتنا. أعجب الدراج بأوراق نبتة الداتورة وهو ينهال عليها لإشباع جوعه، ومع ازدياد حرارة الصباح وتراجع الضباب نحو البحر يترك وراءه رطوبة كافية تضمن للحيوانات الصمود يوما آخر. هناك نبتة بالذات توفر الماء مع أنها لا تزهر إلا بعد المطر، إنها تدعى كليومي. يغير النمل بانتظام على زهورها ليجمع الرحيق، ويفضل النمل نباتات معينة، وغالبا ما يترك نبتة مزهرة ويتجه إلى شجيرة تشبهها تماما. هذا غموض آخر من غموض الصحراء. بعد ليلة هادئة تحمل الرمال المحيطة بالمخيم آثار كل النشاط الذي ساد الليلة الماضية. أصبحت قراءة ما أسمياه صحيفة الصباح تسلية لطيفة لهما، وأفضت إلى اكتشافات مثيرة. يقع أحيانا خطأ مطبعي حيث يطمس الرمل الدليل، وسرعان ما بدأ يكتشفان الحيوان الذي يترك آثارا ظاهرة. أثر غريب خطه حيوان أكثر غرابة. إنه السقنقور الحفار، وهو عظاءة صغيرة بلا أرجل وتتحرك تحت سطح الرمل مباشرة. السقنقور الحفار هو أحد الحيوانات التي عثرنا عليها. هناك دوما شيء جديد نستطيع اكتشافه من الآثار التي نجدها على الرمال. تعلم تارل بسرعة
كيف يميز آثار النيس، لكن بعض الكائنات الأصغر حجماً كانت غالباً ما تترك أدلة محيرة على أحداث الليلة الماضية. أنهت عنكبوت السيدة البيضاء جحرها حينما أغار عليها مفترس وجرها بعيدا. أظهرت الآثار وجود جحر لعنكبوت أخرى على بعد 3 أمتار فقط، وكان الدليل واضحا، كان المتهم بالفعل عنكبوت سيدة بيضاء آخر. بعدما أزالت بعض الأرجل لتسهل عملية النقل، راحت تستمتع بالبطن الغني بالدهن، ووجد العلماء أن 20% من غذاء هذا النوع عبارة عن عناكب أخرى من فصيلة السيدة البيضاء. لم يمل تارل أبدا من تتبع الآثار والبحث عن الكائنات الصغيرة التي تعيش وسط كثبان الرمل. بعض أعمالهما اليومية لم تكن مجرد لهو ولعب، خصوصا تصوير حيوانات الكثبان الرملية الخطرة كالأفعى الملتفة. دراسة حركتها مكنتهما من اكتشاف صاحب أهم الآثار الصباحية على الكثبان. تزحف هذه الأفعى بتقديم ناحيتها اليمنى، ثم تنتقل لتقدم الناحية اليسرى أولا. كان شيئا لم أفكر فيه من قبل، وهو حركة الأفعى ذات الاتجاهين. يترك النيس أثرا مميزا على الرمال، فآثار أقدامه ثقيلة ومنحنية إلى الجانب، وقد أبعدت الأشواك الرمل جانبا. كشفت هذه الآثار عن طبيعة هذا الحيوان المدمرة، فهو يفتح ثمرة النار ليعرف إن كانت ناضجة أم لا، فإن لم تكن تركها ومضى. عقدت جين العزم على تصوير الفاعل، وظلت تجلس يوميا في أثناء غروب الشمس البارد حتى ظهر الفاعل في يوم قبيل حلول الظلام. لا يستطيع النيس أن يعيش هنا من دون نبتة نارة، كما هي حال عدد كبير من حيوانات الكثبان الرملية. تأتي النياس كل ليلة لفحص الثمار، وفي أوقات أخرى تأكل الأوراق وتستخدم الجذور كمصدر للغذاء والرطوبة طوال السنة. تبعت جين هذا الزوج حتى موقع آخر، وفي صبيحة اليوم التالي كانت الأضرار واضحة. حفر النيس الرمل حول قاعدة الشجيرة وقدم الجذور، بل وجر قسما منها للجحر. وبعد عدة أسابيع ماتت الشجيرة. لا داعي للجوء إلى مثل هذه الطرق المدمرة للحصول على الرطوبة في الكثبان، فهناك مصادر ماء دائمة، وها هما الزوجان يحلقان بطائرتيهما الخفيفتين للتأكد من أحدهما. إن وجود واحة وسط هذه الرمال القفراء هو أمر شبه مستحيل. وبدت الكثبان الرملية ممتدة إلى ما لا نهاية. فجأة ظهر نبع أوسس وسط بحر من الرمال، طوله 70 مترا وعرضه 50، وهو السبب الوحيد الذي يمكن عددا كبيرا من الحيوانات أن تعيش هنا وسط الكثبان الرملية. لا يعتبر طائر النكات من طيور الصحراء.
الغاق طائر مائي، وهناك طيور الغراء أيضا، وقد أقامت أعشاشها على صفحة الماء. ولدهشة الزوجين بارتلت وجدا فراخ النكات. لو أنها طيور مهاجرة تستريح وتتغذى لتكمل طريقها إلى الساحل لكان الأمر مقبولا. ترد الغربان السوداء الواحة بانتظام. ومن بين الحيوانات الزائرة من مكان قصي طائر البشروس الذي يتغذى بالمياه المالحة، وكأنه في موطنه وسط بحيرات الصودا الأفريقية. هبط ظبي القوقز التلال الرملية تتبعه عدة ظباء أخرى، وبعد أسابيع طويلة من التصوير كانت هذه أكبر مجموعة يشاهدانها عند الماء. الصحراء ملأى بالمفاجآت. مدهش حقا أن تجد أنواع الكائنات هذه، وخصوصا الطيور المائية بين الكثبان الرملية القاحلة. وكي لا نزعج الحيوانات قدر الإمكان كنا نستخدم مخابئ عند الماء ونحشر أنفسنا فيها عدة أيام ونحن نحاول تصوير الحيوانات المستوطنة والزائرة. كان على الحيوانات الأكبر التي كانت ترد للشرب من الماء أن تسير ساعات طويلة لأنه لا يوجد غذاء بمنطقة الماء. وبدا على وجه الخصوص أن الفيلة تقطع مسافات شاسعة بحثا عن نوعيات وكميات الغذاء الكافية، وتصمد من دون ماء طوال 3 أو 4 أيام. كانت فيلة ناميبيا الشهيرة من الأسباب الدافعة إلى تصوير الزوجين بارتلت هنا. يبدو أنهما سيتمكنان من الاقتراب من الفيلة أخيرا ليعرفا أسرارها ويصورها. سيكتشف الزوجان بارتلت الكثير عن هذه الفيلة وعن الطرق التقليدية التي تسلكها باتجاه الينابيع التي تساعدها على الاستمرار. لقد تكيفت الفيلة كالمها الصحراوية التي نجحت في العيش هنا بفضل معرفتها الجيدة بالبيئة الصحراوية. تظل ظباء القوقز والمها عدة أشهر من دون ماء، إلا إذا كان المناخ جافا وحارا فترات طويلة، بحيث يجب عليها أن تعرف أين تجد الماء، وتكون هذه الواحات شريان الحياة لها. لن تنجو الظباء الصغيرة إن طالت فترات الجفاف، وإن بقيت حية فستكون فرصتها أكبر كبالغة بسبب المعرفة التي حصلت عليها بإشراف الكبار. فتحت المها ممرا عبر الأعشاب، أي عند مصدر النبع حيث الماء القراح. مع انطلاق الحيوانات مجددا استعد ديز وجين لمغادرة بحر الرمال بحثا عن مغامرتهما التالية والتي قادتهما إلى درب فيلة الصحراء. اجتذبتنا فيلة الصحراء المدهشة إلى شمال صحراء ناميبيا عام 1994. هدفنا التالي هو أن نحكي قصتها، قصة الفيلة التي اتخذت الصحراء موطنها.